دونك نكملوا لا كوريكسيون ديال ليكزامان كنا يلاه كرينا لا كلاس بي ولا كلاس بي فيها لي زاتريبي برايفيت وفيها لي بروبريتي هادشي شفناه في الفيديو اللي فات لي بروبريتي كي بيرميت داكسيدي لهاد لي زاتريبي سون بابليك داكور. طبعا لي بروبريتي درناهم بشكل عادي الا كنا كنجاوبوا على هذا السؤال هذا ديال لي زاتريبي مع لي بروبريتي 4 نقاط اونس. نمشيو لهذا السؤال ديريكتومون اللي فيه لي ريستريكسيون على ديك لو نو هذيك لا بروبريتي نو كيفاش غيكون اصلا او لاتريبيو نو كيفاش غيكون لا فالور ديالو. قال لك لو نو نو بو با كونتينير دي شيفر يعني لا فالور ديال لو نو ما خص يكون فيها ارقام اي اون بليس doit comporter au moins 4 لي كاركتير الفوق. الا كان هذاك لو نو فيه لي شيفر اولا او فيه قل من 4 لي كاركتير on va générer une exception غنطلعوا واحد ليكسيبسيون اللي هي واحد ليغور الا بغينا نقولوا ليوتيليزاتور. داكور دونك هاد لي ريغل دو جيستيون هاد لي ريستريكسيون فين كنديروهم في لي بروبريتي لان هما فين كنأكسيديو دونك بروبريتي نو باش كيتعلق الامر وبالضبط في سيت هنايا. داكور شنو غنديروا غنشوفوا غنقلبوا واش داك لو نو فيه اون اكسبسيون بلوتو فيه دي شيفر باش نسولوفي اون اكسبسيون. دونك الا كان هذاك لو نو فيه لي شيفر غنلوفي اون اكسبسيون اولا هذاك لو نو عنده قيمه بعض الكاركتير غنلوفي اون اكسبسيون. باش كنعرفوا هذا الشيء كنديروا اون ريشيرش كنقلبوا على ديك لا فالور ديال لو نو. دونك ديك لا فالور اللي بغينا نعطيو لو نو ديك لا فالور ديالها فوالا كنمشيو لان نتوما عارفين هذيك لو نو اون شين دو كاركتير فيها لي كاركتير الا بغينا نقول نبسطو نقولوا فيها الحروف كل حرف كاين في واحد لا بوزيسيون كيبدا من 0 1 2 كيتسموا دي زانديس حتى لينغث موان 1 اللي ما كيديرش هنا ايكال يدير فاليو بوين لينغث وصافي. داكور غنقلبوا ديما في بروغراماسيون لا ريشيرش تقلاب هي بوكل مع اون كونديسيون بحال حنا هنايا غنديروا فور مع اف اولا وايل فيها بوكل كونديسيون او ميم طون. داكور دونك غنقلبوا عندنا واحد لا ميثود كتسمى اس ديجيت كتمكننا باش تشوف واحد الحرف واحد شار كتخدم غير على لي شار هي ما كتخدمش على لي سترينغ واحد شار واش رقم او لا. دونك كنقلبوا في داك لاشين كامله دو كاركتير في ديك الجمله كامله ولا ديك الاسم كامل لا فالور ديالو كنقلبوا حرف بحرف واش نلقاو شي حرف اللي هو رقم. D'accord ou là, un caractère qui est un chiffre. D'accord on recherche est-ce que chaque caractère chaque caractère في الجملة اللي هي value في le nom chaque caractère كنشوف واش is digit واش هو حرف. نتوما كتعرفوا كل caractère في une chaîne de caractères c'est un char. D'accord donc إلا كان بحال هكا غنديروا مثلا واحد نديروا هنا واحد variable. D'accord نسميوها is numérique مثلا هنايا نعطيوها 0 في الاول يعني ماشي نوميريك مثلا وصافي. فوالا دونك اون فوا غنلقاوه غنقولوا از نوميريك وي ايكال 1 مثلا اولا نديروها سترينغ باش تقول لي خلينا ندير سترينغ باش تبان مزيان بحال دونك از نوميريك باغ ديفو نو وهنايا غتولي وي يعني نوميريك. اون فوا غنلقاو على الاقل حرف واحد ولا كاركتير واحد فيه رقم غنقولوا از نوميريك نعطي لها وي وغنحبسوا لا ريشيرش نديرو بريك صافي لا جاش بالك علاش نضيعوا في الالغوريثم الوقت ديالو يبقى مازال يزيد يحسب. ومن غنجيو في الاخر ديال لا بوكل ديالنا تنساليو لا بوكل ديالنا نقلبوا على كلشي بريك لي شنو كدير هي اون فوا الا لقات فيه نوميريك فيه حرف فيه رقم غتخرجنا من الوسط ديال لا بوكل قبل ما تسالي لا بوكل وهذه مساله مهمه اسوليني. من غنساليو لا بوكل غنديرو اون كونديسيون هنايا غنقولوا ليه الا كان از نوميريك الا كانت ايكال وي اولا او شنو فاليو بوين لينث يعني الطول ديال لاشين اصغر قطعا من 4. داكور هادو بجوج ندير نفس اقواس هادو بجوج الا كانت وحده فيهم على الاقل يعني الا كان از نوميريك قال وي بمعنى لقينا فيه واحد الرقم في ديك لا فالور ديال لو نو اولا لقينا ديك لا فالور ديال لو نو كامله الطول ديالها اقل من بعض الكاركتير وحده فيهم او ديك الساعه throw on va lever une exception on va نطلعوا واحد throw new exception. Voilà
la valeur مثلا du nom n'est pas valide. Voilà. D'accord. Donc une fois لقينا فيه نيميريك اولا لقينا الطول كانوا بعض الكاركتير كنطلعوا واحد ليكسيبسيون. سينو في الاخر كنعطيو الا ما كانتش اكسبسيون يعني ما غطلعش لنا اكسبسيون هنايا، سينو غدوز هنايا و لا تريبيو نو غنعطيو فاليو لان فاليو ديك الساعه فاليد سي بون، او نقدروا نديرو ال سي لا بغينا. داكور. سينو هذا نقدروا اوبتيميزيو هذا الكود هذا بلا ما نستعملوا هاد از نيوميريك، بلا ما نستعملوها كاع. دونك هذا نتوما شفتوا هاد لا سوليسيون هادي، وبلا ما نستعملوا از نيوميريك نديكلاريو هاد انت هنايا، انت اي هنايا نخدمو غير بهاد اي، مادام عندنا اي نخدمو غير باي. شنو غنديرو بهاد اي هذا حنايا في حالة الى هادي بلا ما نديروها، سمحوا لي تبلبيل، حنا غير في لابوكل دابا في حالة حنا الى وصلنا البريك. شنو المعنى ديالها؟ بمعنى ديال ان هاد كونديسيون اي تي فيريفي تحققات هاد لا كونديسيون. ما معنى هاد لا كونديسيون تحققات؟ يعني لقينا كاين واحد الرقم، دخلنا البريك. شنو غدير لك بريك؟ غتخرجك من الوسط قبل اي ما يوصل، قبل ما يوصل هادي value.length. فوالا كل ما يوصل لهادي. الا كان اي وصل value.length بمعنى دابا غير كنحط هنا، الا كان اي وصل value.length بمعنى دار على لا بوكل كامله وما لقاش نيميريك، بمعنى ما دخلش البريك باش يخرج من الوسط ديال لا بوكل قبل ما تسالي لا بوكل. الا درنا هادي يعني دار عليها كامله، دار value.length موازال وزاد بغا يدور مازال ولقى صافي لا بوكل سالت، يعني اي كيخرج value.length ماشي .length موازال .length. الا خرج بمعنى ما لقاش نيميريك. دابا الا درنا بحال هكا يعني ما كاينش نيميريك، حنا بغينا نقولوا ليه الا كان هكا، الا كان اي اصغر قطعا من value.length بمعنى اي ما كملش حتى الاخر، خرج من شي بلاصه كيلكو باغ قبل الاخر. ما شنو المعنى ديالو؟ يعني خرج ببريك، خرج بالزز، لان بريك كتخرجك بالزز من فور. داكور، بمعنى ان كان تما نيميريك. دونك الا كان اي اصغر قطعه من value.length اولا value.length اصغر من 4 بمعنى هاد لو لا فالور ديال لو نو ماشي هي هذيك لا فالور ديال لو نو ني با valide. enlève une exception. فوالا دونك ها هو هذا هو لو كود. دونك غنمشيو نشوفوا la question suivante. La question suivante كتقول la capitale doit faire partie des villes sinon il faut l'ajouter. فوالا هاد السؤال هذا حتى هو 3 نقاط بحال اللي قبل منه. دونك غير في هاد السؤال الواحد راه تبارك الله الخير والبركه 6 7 ونص ديال النقاط. داكو وهاد الشيء سي كلاسيك كيتعاود. دونك la capitale doit faire partie des villes sinon il faut l'ajouter. اجي la capitale هي هادي الكابيتال عاوتاني. توجور غنمشيو هنا طبعا، خلينا هنا نخدم. فوالا لا كابيتال خصها تكون غنشوفوا واش كاينه باغمي لي فيل ديالنا. فين كيكونوا لي فيل ديالنا؟ كيكونوا هنايا ما تنساوش، ها لي فيل ديالنا كيكونوا في لا ليست ديال لي فيل. ها هي لا ليست دي فيل، هي هي لا فاريابل درناها دو تيب ليست دي فيل. دونك كيكونوا هنايا. غنشوفوا واش كاينه، غنقلبوا عاوتاني، غنديروا اون ريشيرش عاوتاني فور مع اف صافي. دابا عارفين حنايا ريشيرش هي بوكل مع كونديسيون، اون لوكيونس الاغلبيه كنخدموا فور مع اف. داكور نمشيو لليست فيل ديالنا فين هي. فوالا هي هادي ليست فيل بوان كاونت موان زان. داكور باش نقلبوا في لي ليست ديال لي فيل ديالنا واش كاينه ديك لا فالور دو لا كابيتال. داكور لان هنا شنو قال لك لا كابيتال يعني لا فالور دو لا كابيتال دو فير بارتي دي فيل سينو il faut l'ajouter. خاصها تنتمي لي فيل ديالها تكون كاينه تما، الا ما كانتش تما غناجوتيوها. داكور دونك غنشوفوا عاوتاني ليست ديال لي فيل ديالنا. فوالا نشوفوا كاس بار كاس، نشوفوا شاك كاس. فوالا هنايا شنو غنشوفوا طبعا لو نون واش ايكال ديك لا فالور دو لا كابيتال، لان ما تنساوش رانا هنايا في لا بروبريتي كابيتال. دونك فاليو كتعني لا فالور اللي بغينا نعطيو الكابيتال، لان في سيت كنعطيو اون فالور ما تنساوش. داكور دونك طبعا جوج ديال ايكال في اف. دونك الى لقينا
في شاك كاز الاولى كنشوفوا لو نون اللي فيها لداخل واش هي لا فالور د لا كابيتال لا دوز الاخرى دوز الاخرى دوز الاخرى دوز الاخرى داكوغ. احنا غاديين كنقلبوا الى لقيناها صافي غنخرجوا ماشي نلقاوها ومازال غنكملوا صافي لقيناها سي بون مزيان غنخرجوا من فور. بمعنى غنجيو هنا عاوتاني نديروا بحال اللي قلنا قبيله نفس الشيء سمحوا لي هنا انت اي عاوتاني بحال قبيله لما نعاودوه هنا فوالا. دونك الا كان اي وصل ايكال هادي وصل لهادي وصلت للاخر ليست فيل بوان كاونت وصلت للاخر. شنو المعنى ديالو؟ المعنى ديالو ان درنا على كل شيء وما لقيناهاش، درنا على كل شيء لي فيل وما لقيناش لا فالور اللي بغينا نعطيو الكابيتال ديالنا ما لقيناهاش كاينه تما. دونك شنو قال لك هنا؟ لا كابيتال دو فير بارتي دي فيل سينو الا ما كانش ناجوتيوها لي فيل ديالنا ناجوتيوها لا ليست ديال لي فيل هادي. دونك الا مشينا حتى الاخر وما لقيناهاش كناجوتيوها بوان اد لي ليست كناجوتيو بوان اد ديما. شنو غناجوتيو؟ غناجوتيو فيل جديده عندنا اوبجي فيل لا كلاس فيل الى عاقلين هي كلاس فيل. نكبر شويه هادشي. لا كلاس فيل عندها واحد الكونستركتور هنايا عنده لو نون و بوبولاسيون. دونك نخدمو لو نون هي فاليو ديالنا لو نون اللي غنعطيو جديد. بوبولاسيون ما تكروش لينا شي حاجه نعطيوها اي قيمه سينو عطيها القيمه اللي باغ ديفو ديال لي انت اللي هي 0. فوالا دونك غنجيو نشوفو نفيريفيو كنقلبو كنديرو اون ريشيرش باش عرفنا ريشيرش فور مع اف. شنو كنغوش فين كنغوشيرشو بعدا؟ هي في ليست دي فيل. هذيك ليست دي فيل هي اون ليست شنو فيها لي كاس كل كاس فيها اوبجي فيل وكل اوبجي فيل داخل ديالو فيه نون و بوبولاسيون صافي مزيان. كنشوفو الا كانت هذيك لا كاز لو نون اللي فيها ايكال ديك لا فالور ديال لا كابيتال. ما تنساوش رانا في لا بروبريتي كابيتال فاش خدامين دابا ايكال لا فالور ديال لو نون د كابيتال. دونك صافي راه ديك الكابيتال كاينه خرج لك من هنا وما غيلقاش هذه محقه وغيمشي غيعطي لا فالور كابيتال سالينا عادي مزيان داكوغ. سينو الا درنا على كل شي فور وخرجنا ب اي ليست فيل بوان كونت بمعنى دار على كل شي لي كاز وما لقاش ديك لا فالور ديال الكابيتال ما لقاهاش باغمي لي نون ديال في لي ليست ديال لي فيل. شنو غنديرو؟ غناجوتيوها لي ليست ديال لي فيل. لي ليست ديال لي فيل بوان اد ديما لي ليست كنديرو لهم بوان اد باش ناجوتيو فيهم شي اوبجي و لوبجي ديالنا هو فيل نيو فيل كنعطيو لا فالور ديال السميه يعني ديال لا كابيتال لا فالور ديال لا كابيتال بلوتو اي لا بوبولاسيون درنا زيرو باغ ديفو ما قالوا لنا عليها حتى حاجه. فوالا دونك هذا هو لو كود ديال هاد لا كيستيون هادي داكوغ. فوالا بقاو لينا دو كيستيون بغيت نقول دوزيام كيستيون عندنا جوج ديال لي كونستركتور افير. عندنا كونستركتور بيرمي دينيسياليزي لو نون. دونك الكونستركتور ديما اول حاجه بعدا il porte le même nom ديال لا كلاس داكوغ. هذا الكونستركتور خلينا نديرو هنا الفوق نديرو public constructor. شنو كيدير الكونستركتور ديال لو نون هذا؟ فوالا donc il permet d'initialiser le nom. Un constructeur permet d'initialiser le nom. D'accord? Donc constructeur يكون فيه واحد string non دونك هنايا بحال هكا string non. هاد النوع عافاكم ماشي هو هذا وهضرنا عليها هادي اون فالور وصافي داكوغ. لأن قلنا أن le C# il est sensible à la casse. Donc, dis.nom, le nom ديالنا وياخد هاد النوع هذا une variable. صافي une variable هادشي une variable سميناها نون وياخدها tout simplement. صافي هادشي اللي كاين permet d'initialiser le nom. constructeur تاني un constructeur permet d'initialiser le nom et la capitale. عاوتاني كوبي كولي هذا عافاكم
بي عاوتاني لو نون اي لا كابيتال. دونك لا كابيتال تاع هي سترينغ. دونك خلينا نديرها هكا وندير هنا كابيتال. درتها مختلفة على هادي سي ماجيسكول هادي مينيسكول دونك ماشي نفس الشيء. دونك غندير بحال هكا كندير كوبي كولي باش نسالي دغيا. دونك حيد دونك هنا كابيتال طبعا وهنا كابيتال سي مينيسكول بمعنى هاد لا فالور. فوالا هذا هو الكونستركتور الثاني ديالنا. فوالا اخر سؤال نجاوبو عليه في هاد لا فيديو هادي قبل ما نبداو ديك الساعه في لي ميثود. السؤال الثالث هذا كيقولك اجوتي لا بروبريتي nombre ville. C'est une propriété هادي permettant de retourner le nombre de villes du pays en cours. Donc la propriété nombre ville بعدا هي لي بروبريتي بحال هادو اللي عندنا هنا. دونك باردون جمع هادشي لي بروبريتي بحال هادو اللي عندنا هنا. داكور فوالا بحال هادو بروبريتي سميتها نومبر فيل نديروها جديده. داكور نومبر فيل مادام نومبر يعني انت. داكور فوالا نشوف باش كتكتب نومبر فيل لاصقه وي نومبر فيل. احتار ما تكون لي نومنكلاتور الاسماء. فوالا فوالا voilà. Il permet de retourner. Donc return شنو قالك il permet nombre ville permettant de retourner le nombre de villes العدد ديال لي فيل من بي en cours. شنو هو البي en cours؟ رانا في لا كلاس بي هو ذيس صافي. هذيس غنمشيو لا ليست ديال لي فيل ديالو point count. Voilà. Donc this هي بي en cours هي l'objet en cours. لي فيل ديالو هي ديال لا ليست ديال لي فيل غنحسبوا العدد شحال فيها ديال لي فيل تو سامبلومون داكشي اللي قالوا permettant de retourner le nombre de villes du pays en cours exactement. Voilà tout simplement. Donc فيها غير كيت هادي وصافي.